السلام عليكم متابعي سوريا سبورت. اليوم راح نتحدث عن تفاصيل وموعد مباراة المنتخب العراقي ضد المنتخب الروسي وأين سوف تقام هذه المباراة. بداية، اتفق الاتحاد العراقي لكرة القدم مع نظيره الروسي لعمل مباراة ودية تجمع المنتخبين مطلع العام المقبل، نعم في بداية عام 2021، لكن لم يتم تحديد الموعد تماما، ولكن تم الإعلان شفهيا أنه سوف تقام المباراة مطلع العام المقبل. طبعا بالنسبة للمواجهة سوف تجمع المنتخبين على أرضية ملعب البصرة حسب ما تحدثت مصادر داخل الاتحاد العراقي، المباراة راح تقام بالعراق بين هالمنتخبين. لكن خلونا ندخل بتفاصيل هذه المواجهة ونبدأ من تصنيف المنتخبين على سلم الفيفا. طبعا المنتخب الروسي يعد من أقوى المنتخبات بالعالم، بحيث أنه يتواجد بالمرتبة 34 عالميا. على الجانب الآخر المنتخب العراقي يتواجد حاليا بالمرتبة 67 عالميا حسب التصنيف الجديد الذي سيصدر من الاتحاد الدولي للفيفا. نعم المنتخب الروسي منتخب قوي، منتخب وصل لربع نهائي كأس العالم عام 2018، ومن أبرز نتائج المنتخب الروسي كان الفوز على المنتخب السعودي ب5 أهداف نظيفة. بصراحة نتيجة كانت ثقيلة جدا على الأخضر السعودي. وأيضا لعب منتخب روسيا ضد المنتخب المصري بكأس العالم، وفاز على المنتخب المصري بنتيجة 3-1. المنتخب الروسي يتفوق دائما على المنتخبات العربية. وأكيد مواجهة العراق ضد الدب الروسي لن تكون بتلك المواجهة السهلة، بل راح تكون من أصعب المواجهات اللي راح تكون على المنتخب العراقي، لأنه بصراحة أنا بشوف أنه أصعب اختبار على منتخب العراق كان ضد منتخب الأرجنتين. كانت آخر اختبار صعب خاضه المنتخب العراقي، كانت في البطولة الودية بالسعودية. من وقتها لم يلعب المنتخب العراقي ضد منتخبات أجنبية عالية المستوى، فمواجهة العراق ضد المنتخب الروسي أكيد راح يكون لها طابع مختلف، وراح تكون مواجهة مفيدة جدا لأسود الرافدين. نعم يا شباب، بعيدا عن التجارب والاحتكاك باللاعبين وكسب الخبرة، أرى أنه يجب من الاتحاد العراقي أن يبقى يبادر في عمل مثل هكذا مباريات ودية. نعم نريد أن نرى المنتخب العراقي كل فترة والأخرى في مواجهة منتخبات قوية، منتخبات من أوروبا، أفريقيا، أمريكا الجنوبية، مختلف القارات، لأنه بصراحة يجب التنويع كما ذكرنا مسبقا، ويجب أن تقوم بحصد نقاط على سلم الفيفا، منها حتى يزيد تصنيفك على سلم الفيفا، ومن جهة أخرى اكتساب الخبرة ومعرفة مستويات المنتخبات الثانية. نعم أيضا نريد منتخب يمتع الجماهير في مباريات مختلفة، ودائما ينافس منتخبات أخرى. طبعا خلونا نتحدث شوي عن المنتخب الروسي. المنتخب الروسي بآخر فترة بصراحة تراجع مستواه عن السابق، بحيث أن المنتخب الروسي في آخر مباراة تلقى خسارة عريضة من منتخب صربيا ب5 أهداف نظيفة، نعم في بطولة دوري الأمم الأوروبية. أيضا قبلها ب3 أيام تلقى خسارة من المنتخب التركي بنتيجة 3 أهداف مقابل هدفين. بالفترة الأخيرة المنتخب الروسي متراجع، وليس بذلك المنتخب الذي شارك في كأس العالم 2018. نعم مواجهة روسيا ليست تلك المواجهة الصعبة جدا والمرعبة على منتخب العراق، لكنه أيضا ما فينا نستقل في مواجهة المنتخب الروسي. وأنا بشوف أنه مو من الصعب جدا على منتخب العراق أن يحقق نتيجة الفوز على المنتخب الروسي. هالشي راح يكون مفيد جدا لأسود الرافدين، أولا التقدم على سلم الفيفا، ومن جهة أخرى تحقيق انتصار تاريخي في أول مواجهة راح تجمع بين منتخب العراق ومنتخب روسيا، وأيضا هزم منتخب أنكس المنتخبات العربية بالمونديال. هذا الأمر راح يكون كبير جدا للمنتخب العراقي. نعم الدب الروسي هزم الأخضر السعودي وهزم الفرعون المصري، فنتمنى من أسود الرافدين رد هالهزائم ورد اعتبار المنتخبات العربية. أما بالنسبة للنتائج الأخيرة للمنتخب العراقي،
طبعا كما نعلم يعني فاز على المنتخب الأوزبكستاني بهدفين مقابل هدف، وتعادل سلبيا مع المنتخب الأردني. ولكن هذه النتائج يعني كانت ملحقة بالغيابات العديدة يعني من قائمة وتشكيلة المنتخب العراقي. ولكن بصراحة أنا بشوف أن المنتخب العراقي حاليا يمتلك منتخب قوي، يمتلك مدرب خبرة، وبالفترة المقبلة يعني راح يتم دعوة الأسماء التي تستحق المشاركة مع منتخب العراق. هذا الأمر الذي يعمل عليه حاليا كل من أعضاء المنتخب العراقي والمدرب كاتانيتش. طبعا هذا كل شيء حبيت أتحدث عنه في تفاصيل مواجهة العراق ضد منتخب روسيا، وخلونا نروح لفقرة التعليقات. الأخ نور الدين يسأل: هل المنتخب العراقي قادر على الفوز على منتخب أيسلندا؟ وهل قادر يصل للدور النهائي؟ وما هي الخطة التي سيلعب بها المدرب كاتانيتش؟ أخي الكريم، بالنسبة لمنتخب العراق وأيسلندا يعني كلا المنتخبين مميزين، ولكن أكيد أيسلندا تتفوق على منتخب العراق. لكن هذا لا يعني أن العراق لا يستطيع هزيمة المنتخب الأيسلندي، وأنا دائما يعني متفائل بفوز المنتخب العراقي حتى لو لعب ضد البرازيل أو ضد فرنسا. أما بالنسبة للخطة التي سوف يلعب بها كاتانيتش يعني أكيد الوقت مبكر للحديث عن خطة اللعب والتشكيلة في هذه البطولة. الأخت صاحبة قناة بصمات عراقية تسأل: لماذا المدرب كاتانيتش يبعد اللاعبين المحترفين بالدول الأوروبية عن المنتخب العراقي وحاليا هم الأفضل بالتشكيلة؟ طبعا بالفترة القادمة سوف يتم استدعاء كم اسم من المحترفين للعودة للعب مع المنتخب العراقي. نعم، استبعاد المحترفين أمر ليس بالإيجابي وليس بالجيد من قبل المدرب وأعضاء الاتحاد المسؤولين، ولكن بالفترة القادمة يعني راح تحصل تغييرات هامة في تشكيلة المنتخب العراقي. الأخ عبد الكريم يسأل: هل بإمكان منتخبنا السوري المشاركة في البطولة الودية بالإمارات؟ أخي الكريم، هذه البطولة قصيرة وراح تكون يعني ضمن أيام الفيفا داي، فلا يوجد يعني وقت كافي يعني لمشاركة أكثر من 4 منتخبات في هذه البطولة القصيرة، فأستبعد يعني مشاركة أي منتخب آخر في هذه البطولة الودية، ليس فقط منتخبنا السوري. الأخ عبد الفتاح يسأل: برأيك من أفضل، المدرب كاتانيتش أم جورفان فييرا الذي توج العراق بكأس آسيا 2007؟ طبعا أخي الكريم، من حيث الإنجاز الكبير الذي حققه فييرا فأكيد يعني اسمه حاليا يتفوق على كاتانيتش، ولكن أنا شخصيا أتوقع أن كاتانيتش سوف يؤهل العراق لكأس العالم المقبلة، وراح يكون المدرب الأفضل بتاريخ الكرة العراقية. الأخ حسن الملكي يتحدث بأن المنتخب الذي سيشارك في البطولة هو الكونغو الديمقراطية وليس منتخب الكونغو. أخي الكريم، سوف يشارك منتخب الكونغو، أنت مخطئ في هذه المعلومة. هنالك دولتين، نعم الكونغو الديمقراطية وهنالك دولة الكونغو، ومن سيشارك هي دولة الكونغو في هذه البطولة، وتصنيفها حاليا 93 عالميا. الأخ يوسف الطائي يسأل: هل هذه المباريات راح تساعد بتصنيف المنتخبات بالفيفا؟ أخي الكريم، بالتأكيد يعني البطولة الرباعية يعني سوف تقام ضمن أيام الفيفا داي، وأي نتائج سوف تسجل ضمن هذه البطولة سيتم احتسابها في سجلات الفيفا الدولية، وراح يكون لها تأثير يعني كبقية المباريات الأخرى في البطولة. الأخ يسأل: من تفضل أن يستدعي كاتانيتش من الدوري المحلي باستثناء اللاعب محمد داوود؟ طبعا بصراحة أنا بشوف أن اللاعب كرار جاسم رغم التقدم بالسن إلا أنه يستطيع أن يكون ورقة رابحة بالمنتخب العراقي، أو حتى إن شارك يعني بالدقائق الأخيرة. أيضا اللاعب سعد عبد الأمير يعني ورقة من الممكن الاستفادة منها يعني في معظم مباريات المنتخب العراقي. وأيضا راح أختار حارس مظلوم يعني عند المنتخب العراقي، نعم أتحدث عن الحارس محمد صالح. بصراحة يعني هذه الثلاث أسماء أرى أنها تستحق محليا التواجد مع المنتخب العراقي الأول. الأخ صاحب التعليق الأخير يسأل: هل مهند علي راح يشارك بالبطولة الرباعية بالإمارات؟ نعم أخي الكريم، يعني مهند علي وجميع اللاعبين راح يشاركوا بشكل أساسي في هذه البطولة،
إلا بحال يعني لا سمح الله تعرض أحد اللاعبين لإصابة ما بالفترة المقبلة. طبعا هذا كل شيء حبيت أتحدث عنه بحلقة اليوم. بالأخير لا تنسونا من الإعجاب والاشتراك بالقناة.